السلام عليكم. هذا رانا باقيناه la bague تاعو. Voilà الاخر، هاي الله يبارك، نعاودو نرجعوهم. نرجعوهم هنايا. Voilà هادو. السلام عليكم خاوتي، صباح الخير. انا في سلاكة. Bon، اليوم كاين العش الاول، فيه ثلاثة، هم باقيين وكلش باقيناهم. ان شاء الله ربي يوفقنا ان شاء الله. نروحو نطلعو نشوفو نضرب عليهم طلة. هادو ثلاثة، هادو bague 2023. نستناو في العش الزواج الثالث. منا نتوما ثاني ان شاء الله ربي يوفقكم خاوتي. ما شاء الله، الله يبارك، وان شاء الله ينجح تلقاه ان شاء الله.